الحكومة الروسية وضحت تفاصيل جديدة حول قرار إعفاء مواطني 18 بلدا منها الجزائر من التأشيرة. القرار يشمل طلبات التأشيرات السياحية وتأشيرات الأعمال وطالبي اللجوء الإنساني. الإجراء الجديد سيسمح أيضا بالإقامة 30 يوما بمنطقة فلاديفوستوك الروسية، منها إلى 8 أيام في أي منطقة من التراب الروسي. الإجراء الجديد يهدف لتعمير منطقة فلاديفوستوك وجذب الاستثمار للسياح إليها، كما يتمثل في تمكين رعاية تلك البلدان من نظام مبسط للحصول على تأشيرة الدخول، كما يمكن الحصول على هذه الوثيقة بشكلها الإلكتروني أي عن بعد من دون الحاجة للمرور عبر عراقيل بيروقراطية. وعن الموضوع نربط الاتصال مباشرة مع الأستاذ فريد بن يحيى، خبير في العلاقات الدولية والدبلوماسية. أهلا بك سيدي. مرحبا بك سيدتي. أيضا والسيد الياس نوسي، نائب رئيس النقابة الوطنية للوكالات السياحية والأسفار. أهلا بك سيدي. الو. نعم أستاذ الياس نوسي، هل أنت في الاستماع؟ الو. نعم. نعم الياس نوسي، هل أنت في الاستماع؟ نعم. إذا أهلا بك. إذا نستهل الحديث مع السيد فريد بن يحيى، الخبير في العلاقات الدولية والدبلوماسية. كسؤال أولي، يعني ما هي قراءتكم لهذا القرار القاضي بإلغاء التأشيرة نحو مقاطعة بأقصى شرق روسيا ل 18 بلدا منها الجزائر؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بالطبع هذا القرار كان قرار مفاجئ، نقول بكل صراحة، لأنه الآن كثير من الدول الروسيين يشتكيوا من الصعوبات في الحصول على تأشيرة الدخول الدول العربية، وخاصة منها الجزائر، لأن الجزائر عندها يعني طريقة أو عندها بروسيدور صعبة جدا باش يتحصلوا على تأشيرة للدول، وخاصة كثير من دول العالم وكذلك منها روسيا. إلا أنه الآن فيه القرار هذا في أمرين اثنين. فيه القرار الأول هو جيوسياسي وجيو استراتيجي، لأن المنطقة فلاديفوستوك تعتبر في المنطقة أقصى الشرقية لروسيا، مع الحدود مع كوريا الشمالية، كانت الجزر الروسية اللي عندها مشاكل مع اليابان، وتعتبر كمنطقة توتر، يعني ممكن أنها لا قدر الله أنها تكون منطقة توتر نووي ما بين الولايات المتحدة الأمريكية وكذلك كوريا الشمالية. النقطة الثانية كذلك، المنطقة هذه فيها مشاكل، عملت مشاكل بالنسبة للنظام موسكو. شفنا المرة السابقة في كثير من الجماعات اللي كانوا ضد الكريملين، ضد السياسة المتخذة من طرف الرئيس بوتين، ولهذا في القرار هذا يعتبر قرار جيو استراتيجي يريد أن يعمر هذه المنطقة. هم محتاجين يعني استثمارات أجنبية خاصة من الدول العربية، كذلك الكوريين يدخلوا المنطقة هذه باش يعمروها، وربما هذه المنطقة هذه راح تكون يعني فيها كثير من الناس باش ما تعرضش ربما إلى حرب نووية في المنطقة هذه. نعم. نقطة أخرى كذلك، يعني لو نتحدث من الجانب الاقتصادي، يعني هل من أجل دفع بعجلة الاستثمار، خصوصا وأنها تدعو رجال الأعمال إلى السفر إلى هناك؟ لماذا المنطقة هذه؟ لأنها قريبة من كوريا، قريبة من الصين، قريبة من اليابان. ممكن أنها تنشئ يعني مناطق يعني حرة، كونابيل دي زون فرانش، أنها تطور تما. يحبوا يجلبوا إليهم كثير من الاستثمارات تاع الدول العربية، من جهة يحبوا الأموال العربية، استثمارات تكون كبرى، وكذلك حتى من استثمارات أخرى لدول أخرى كالصينيين أو ربما اليابانيين يدخلوا هذه المنطقة، الكوريين وغيرها من الدول، حتى تصبح منطقة يعني تجارية وصناعية بالدرجة الأولى، وحتى يتسنى أن بوتين تكون عنده مراقبة، وكذلك المعارضة الروسية الموجودة وحتى بعض رجال الأعمال أو المليارديرات الروسية اللي تعارضوا نظام الكريملين راح تذوب في هذه الاستثمارات الكبرى اللي قادمة إن شاء الله. نعم. يبقى معنا أستاذ فريد بن يحيى، نربط الاتصال مع سيد الياس نوسي. أهلا بك سيدي. أهلا وسهلا، مساء الخير. مساء النور. أستاذ الياس نوسي، إذا كيف ترون هذه المبادرة، خاصة وأن التسجيل يتم بطريقة إلكترونية؟ والله يعني ما نشرح نزيد حاجة كثيرة على ما تقدم به الأستاذ، يعني وكان يعني شمل القضايا السياسية والجيوسياسية إلى آخره. احنا راح نتكلم فيما يخص التبادلات السياحية والتبادلات التجارية. احنا يعني القراءة نتاعنا يعني في النقابة الوطنية للوكالات السياحية هي قراءة جد إيجابية، بحيث رايحة تمكن من التبادلات السياحية بين البلدين، باعتبار أن منطقة فلاديفوستوك
منطقه سياحيه بامتياز، يعني والموقع الاستراتيجي نتاعها بالنسبه لقربها من الدول الاسيويه وكذلك من يعني تواجدها يعني في دوله اوروبيه كذلك. هذا من ناحيه. اما الناحيه الثانيه فيعني نخصصوا يعني الاهتمام تاعنا خاصه بالصناعات التقليديه الجزائريه، بحيث شفنا ان في معرض مثلا السياحه لموسكو وبرلين كان فيه اقبال كبير من طرف هؤلاء البلدان يعني على الصناعه التقليديه الجزائريه. واليوم يعني نعتبر ان هذا فتح المجال في هذه المنطقه هو كذلك فتح يعني منفذ لتصدير الصناعه التقليديه والتبادلات التجاريه بين البلدين، وهذا راح يشكل يعني حافز كبير خاصه بالنسبه للشركات الناقله او لكومباني ايريان، بحيث رايحين يكون عندهم يعني دافع باش يكون فيه تمثيليه بالنسبه لهذه المقاطعه في الجزائر. وكذلك نظن ان راح يكون خط راح الخطوط الجويه الجزائريه تفكر في فتح خط جديد مباشر لهذه المنطقه، ربما خط مباشر، لان الخطوط المتواجده هي الخط رابط بين الجزائر وموسكو. نعم، في الوقت الحاضر فيه خط مباشر بين الجزائر وموسكو، لكن هذا يعني تنحية التأشيرة من هذه المقاطعة ممكن جدا راح تخلي الشركة الناقلة الجزائرية وحتى الشركة الناقلة المتواجدة في هذه المنطقة بالتفكير في فتح في هذه النقطة فقط. نعم، في هذه النقطة فقط أستاذ الياس السنوسي، الإجراء الجديد سيسمح بالإقامة 30 يوما بمنطقة فلاديفوستوك الروسية، منها إلى 8 أيام في أي منطقة من التراب الروسي، يعني ليس في المنطقة فقط، 30 يوما في المنطقة وبعدها 8 أيام في أي منطقة من روسيا، يعني هو تشجيع للسياحة أيضا. أكيد أنا أؤكد هذا، وهذا راح يخلينا حتى احنا لما نقدموا منتوج سياحي رايحين يعني نحاولوا نوسعوه لمناطق أخرى غير هذه المنطقة، بحيث ممكن أننا نأخذ 3 أو 4 أيام في سان بيترسبورغ أو في موسكو أو في مدن أخرى من روسيا، وهذا قلت لك بطبيعة الحال راح يشجع التبادلات السياحية والتجارية بين البلدين. نعم، ابقى معنا أستاذ الياس السنوسي. نعود إلى سيد فريد بن يحيى. لو نتحدث عن الشأن الدبلوماسي، هل ربما سنشهد أن الجزائر ستتعامل بالمثل وتلغي التأشيرات على بعض المناطق السياحية وبعض المناطق التي فيها استثمارات كبرى؟ القرار الأول لما يكون قرار مثل القرار هذا، لما ينزل تأشيرة أو يلغوا تأشيرة، فهو أولا وقبل كل شيء قرار سياسي ليس دبلوماسي، هو القرار قرار سياسي. إذا موسكو اتخذت قرار سياسي. أما بالنسبة للتأشيرة، هناك تأشيرة محددة، مثلا لما الجزائريين يمشيوا للمملكة العربية السعودية يروحوا للعمرة أو للحج، فيه تأشيرة محددة، يعني محددة من طرف الوقت ومحددة كذلك من طرف المكان. إذا ما يقدرش يروح للرياض أو الخبر أو أي دولة أخرى. مثلا الجزائر ممكن أنها تمد تأشيرة مثلا للمهندسين في البترول إلى الجنوب أو العكس ضد الشمال، يعني فيه هذه كل السياسة في بلد معين. أما الجزائر هل تتخذ الإجراءات المناسبة بالنسبة للشيء هذا؟ أنا نقول أني قلت لك باللي الجزائر هي كانت مفاجأة لنا والكثير من الدول. لازم الجزائر تدرس العملية مليح، وبعدها بالطبع احنا عندنا علاقات جيدة مع روسيا ومع موسكو هذه لمدة عدة سنوات، والجزائر تشوف بالطبع القرارات المناسبة لها حتى يتسنى لنا أن نحافظوا على العلاقات مع دولة روسيا. يعني يجب على الجزائر وما أن تبادر بمثل هذه المبادرات من أجل إنعاش السياحة لأنها عصب اقتصادي موازي للمحروقات. لا بالطبع الجزائر من إذا كانت المعاملة لابد أن يكون هناك لقاءات ثنائية ما بين الجزائر وموسكو على الملف هذا. هي الآن موسكو الهدف نتاعها تدريجي. الأولى تنحي التأشيرة من منطقة فلاديفوستوك، وعندك 8 أيام تدخل الأراضي أخرى من روسيا، ومن جهة أخرى ممكن أنها تنحي التأشيرة تماما حتى يتسنى لها أنها تدخل رجال أعمال تاعها والدبلوماسيين أنهم يدخلوا إلى الدول العربية أو الدول الإسلامية في المنطقة هذه. إذن
فالجواب يعني سابق الاوان، وما قدروش نعطوا جواب يعني كلي في الوقت الحالي. نعم، شكرا لك سيد فريد بن يحيى الخبير في العلاقات الدبلوماسية، شكرا جزيلا لك. نعود إلى السيد الياس السنوسي وكسؤال أخير، ربما هل ستكون هذه سوق جديدة للوكالات السياحية لتنظيم الرحلات إلى روسيا؟ بطبيعة الحال، باعتبار أن التأثيرات تشكل عائق كبير بالنسبة للوجهات الأوروبية بالنسبة للوكالات السياحية، فمن الآن فصاعدا فنحاول أن ندرج، خاصة راح يتصادف هذا بالمعرض الدولي الجزائري اللي راح يكون في 19 ماي الى 22 ماي، راح نحاول اننا ندرج هذه الوجهه في البرامج السياحيه المفاده نتاع دوله الجزائر، ورايحين يعني ندرسوا كل الامكانيات مدى ان يعني حاجه راح تشجعنا، وهو ان هذه الوجهه راح تكون بلا تاشيره، وهذا راح يساعدنا باش نقدموا من جديد هذا. نعم. السواح الجزائريين. فقط سيد الياس السنوسي، يعني كم تبلغ تكلفة الرحلة بين الجزائر وروسيا يعني في الوقت الراهن؟ في خط غير مباشر بين 38,000 و 40,000 دينار، اما بالنسبه للخط المباشر الى موسكو تقريبا 50,000 دينار، يعني في حدود 50,000 دينار. نعم، شكرا لك أستاذ الياس السنوسي على كل هذه التفاصيل، شكرا جزيلا لك. شكرا.